اقول لك مبروك، اقول لك مبروك على ايه ولا ايه؟ والله بجد اقول لك مبروك على ايه ولا ايه؟ رابع مره سيمي فاينال كاس عالم للانديه، رابع مره، رابع مره. كتير قوي، كتير جدا يعني. ويمكن خامس مره، والله ما بعد، وحياه ربنا ما بعد. ايه ده؟ ايه ده؟ هتلاعب ريال مدريد في ماتش رسمي، ولعبت قبل كده مش عارفه. احنا في حته ثانيه خالص، احنا في حته ثالثه خالص. وفي واحد قاعد بيتحرق امبارح محزوق، بيقول لك خالد الغندور يقول لك اصل في لعيب في الاهلي ثمنه $1.5 مليون برازيلي قاعد في القاهره ما سافرش معاهم، امير مرتضى. احنا كسبنا النهارده يا حبيبي 2 مليون بوصولك للحته، 2 مليون. احنا قاعدينه في مصر كده حراسه. وبعدين انت زعلان ان برونو سافيو قاعد في مصر؟ مش زعلان ان انت ذات نفسك قاعد؟ انت وجماهيرك العريضه العريقه مش زعلان ان كنتوا قاعدين في اتحاد الكوره بتبوسوا رجلهم لحد نص الليل عشان يأيدوا 3 عيال منهم واحد اصلا بتاعكم؟ احنا في حته ثانيه خالص، احنا في حته ثانيه خالص. انا نفسي والله العظيم يعني ناس تبص بس على اللي بيحصل ده كده، وحد يشرح لي منين جت كلمه قطبي الكره المصريه. عايز اعرف القطب التاني ده جه منين؟ جه منين؟ يعني يساويه في ايه؟ قول لي حاجه واحده التاني الزمالك ده يساوي الاهلي فيها على اي مستوى في كره القدم. مفيش. انت في حته ثانيه خالص. انت مشرف افريقيا، مشرف الدول العربيه، مشرف، انت نموذج. احنا في حته ثانيه خالص. انا بقولها لحد اخر العمر. الحمد لله على نعمه الاهلي، والله الحمد لله على نعمه الاهلي. هتقول لي جون بطيخ، جون بزراميط، والله لو جون ايه، لو جون جول، لو دخل مسكها كده حطها في نفسه بايده انا راضي بيه. وصلنا السيمي فاينال وخلاص. بس غلطت ماتشين في كاس عالم الانديه وصلت خلاص سيمي فاينال. بس كده. ان شاء الله بقى يعني ايه، طبعا الماتش جاي واقعيا مستحيل، احنا نلعب بس كوره حلوه وربنا يكرم ونبقى نحرق زياده فيهم، نحرق فيهم. معلش احنا من غير اباتشي بس بنعرف نحرق.